اللهم لك الحمد كل ولك الحمد شكر كله وإليك يرجع الأمر كله. اللهم لك الحمد كالذي نقول وخيرا مما نقول ولك الحمد كالذي تقول لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد رضا. اللهم لك الحمد بما هديتنا ورزقتنا وخلقتنا وفرجتنا، لك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو قاصة أو عامة أو سرا علانية. لك الحمد بالإيمان ولك الحمد بالإسلام ولك الحمد بالقرآن ولك الحمد بالأعمال ولك الحمد بالأمال ولك الحمد والأهل والموافى. بسطت رزقنا وكبدت عدونا وازحرت عامنا وجميع فرقتنا، ومن كل ما صنعناك ربنا أتأيتنا، فلك الحمد قصيرا كما تنعم قصيرا، ولك الشكر قصيرا كما تجزل قصيرا، ولك الشكر على كل حال، لك الحمد بجميع المحامد، لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. لا إله إلا الله المتوحد المتوحد في الجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا، المتفرد المتفرد بتصريف الأمور على تفصيل والإجمال تقديرا وتدبيرا.